السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى هذا الفيديو ان الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من اللايكات والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. مرحبا بالمتابعين ديالي العزاز، هاني هنايا في الشميشه سخونة كنتغدى، كنجيب كويس ديال اتاي كتجي وكطلع امي وكنجلسو انا وياها. الصراحة ملي كنتغدى تتمشي الشمس من السطح، ايوا شبعت الشمس نيت في هاد الشتا والله العظيم. من الغدا ملي كنتغدى كنطلع كنتقرمل فيها حتى نشبع، والله الا شي حاجة طوب. كتجلس حدايا الوالدة حتى هي كندير لها، هي حين ما كتجلسش على الشمس كندير لها ملايكة باش ما ضرها الشمس. ايوا كنبقى انا وياها دري فري دري فري دري فري. ودابا راه هبطات وقلت نصور معكم هذا الفيديو، والله الا شي حاجة زوينة الصراحة. كتجيبي كويس ديال اتاي وكتبقي مع الام ديالك كتهضروا، والله الا شي حاجة زوينة. مرة يه كنخرج الا عندي شي غرض، ما عنديش شي غرض راه كنبقى في الدار هنايا في الشميشه، كنجلس انا فوق الكرسي وهي كنفرش لها وكنجلسوا انا وياها، كنبقاو نتجمعوا انا وياها ونهضروا انا وياها. يلاه هبطت دابا قلت لها اني هابطة من موراك، نمشيو عاوتاني نجلس مع مهمتي في البيت عاوتاني، نعمر واحد بريريد ديال اتاي عاوتاني ونديرو كاسكروط. ايوا هي هذيك، هادشي فين غبرت والله الا عرفتو. عرفتي ديك شحال من وحده كتقول لي ما كتصوريش les vidéos، هي والله الا كنبغي نصور فيديو، وكاينني ديك الوقيته فاش كنصور فيديو راه كنبقى مع مهمتي. راه شي مرات كتقول لي حطي تليفون واجي حدايا حق الله الا نحطو وكنجلس حداها ونتجمع انا وياها. داكشي علاش ما كنصورش بزاف les فيديوهات. ديك الوقيته مورا الغدا فاش كنسالي ديك الوحدة ديك جوج ثلاثة أربعة فاش كنسالي صافي، وكنجلس مع مهمتي عاوتاني كنجلس معاها، ولا كيجي عندنا شي واحد ولا شي حاجة، المهم كنتلها معاه هادشي. وكان اما انايا ما كرهتش نبقى نحط لكم فيديو كل نهار. قالت لي وحده مسكينه وغير حطي لينا يا صالحه، غير هضري معانا وحطي لينا داكشي اللي قسم الله وحطيه لينا، غير هضري غير هضري غير نسمعوا صوتك، ما كتخرجي ما كتدرجي ما كتحطي لي فيديو. قالت لك راه عيقتي والله الا جات البارح قالت لي فين غبرتي واش سافرتي؟ قلت لها لا جالسة غير في الدار. قالت لي واش صحابت لي واش سافرتي ما كتحطي لا les vidéos لا والو ما كتخرجي ما قلت لها يا اختي راه كنجلس غير في الدار، اش بغيت ندير انا في الزنقة؟ قلت لها هادشي اللي كاين. قالت لي علاش ما كتحطيش les vidéos؟ قلت لها لقيتها فاش كنسالي راه كنطلع انا ومامي حتى السطح ولا كنجلس معاها في البيت نتجمع معاها، حيت الصباح ما كنساليش. دابا ما كنوضوش بكري كاين البرد، يلا الناس حيت كنوض الناس كنبقى شغال دير هادي فعل هادي ترك هادي، ما كنجلسش معاها حيت كنتغدى عاوتاني راه كتبغي اللي يونسها، راه ما كتخرج حتى هي. قالت لي ايوا صافي الله يخليها لك. لا داكشي علاش ولا كيجيو خواتاتي ولا كيجي شي واحد صافي. قلت لها هادشي اللي كاين، ولا كيجيو شي ضياف ولا هذيك، المهم قلت لها والله ما كنسالي هادشي اللي كاين. هو قالت لك غير حطي كاميرا وهضري وشي شي موضوع وحطيه لينا يا اختي، قالت لك غير نسمعوا صوتك قلت لها واخا. المهم هادشي علاش غبرت، راه غير على ود ما كنساليش الصراحة، والله ما كنسالي. ديك الساعتين كنعطيها لامي نجلس معاها ونهضر معاها انا وياها، حيت ما كتخرجش ما كتمشي حتى شي بلاصة ما كتسميتو. يلا فين غنمشي باش نخلي امي في الدار ونبقى نتسارى؟ ما يمكنش، وما عندي حتى شي غرض. فوقاش كنخرج حتى يكون عندي غرض مهم عاد كنخرج، الا ما عنديش غرض ما غاديش نخرج. الا ما عنديش الغرض ما غاديش نخرج. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى انه يعجبكم. الى اللقاء.